السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده يا رب. نبتسم معكم كيف العاده بالصلاه والسلام على سيدنا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلوات وازكى التسليم. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفه ديال صراحه البرد هذا، وكتعرفوا حنا دزنا واحد الفتره ديال فيروس كورونا، واليوم غنشارك معكم واحد الدواء اللي فعلا اكيد الا شفتوا هذا الفيديو ما غاديش تستغناو عليه زعما. الدواء اللي غادي نحتاجوه هو القرنفل اللي حنا نعرفوا عده منافع ليه، مفيده للصحه. وغادي المكون الثاني هو الحامض. بالنسبه هاد الدواء هذا غادي نديروه بحال الماء بالنسبه للناس اللي جاهم هاد لاغريب وجاهم هاد الكحان وسيل الانف راكم عارفين كي جا علينا الفيروس ما واخا شربنا عده ادويه ما داروا لنا حتى حاجه، ولكن الدواء الاساسي ديالو وتبارك الله راه مجربه هاد الوصفه اللي درت هو انني درناه بحال هكا في الدار والحمد لله جانا هاد بخير وعلى خير، داز منا بخير وعلى خير. مهم اول حاجه غادي نوريكم هذا، يلا درنا غير دابا. مهم القرنفل كنشدوه كنحيدو منه، هانتوما باش تشوفوا مزيان، هانتوما كنعصروا الحامض عليه بهاد الطريقه. عرفتي راه مفيده. هاد الوصفه بغيتها تعم الفائده للجميع، بغيت عندكم كتعرفوا في عائلتكم تبارطاجيها مع احبابكم فباش تعم الفائده. هانتوما هذا فاش كتخليوه كيطلق، شوفي كيعطيكم هاد اللون، هانتوما كيعطيكم هاد اللون زوين وكهذا كنوليو نعصروا عليه. داك القرنفل هو اللي كيطلق داك اللون هذا. يلا صوبتو غير دابا. ودابا هاد كنعصر عليه الحامض بهذا الشكل. هانتوما كنبقاو نخلطوا بحال هكا. بالنسبه لتشربوا ديروا الكميه ديال الماء اللي بغيتو. الحامض والقرنفل ديروا الكميه بغيت ديروا ايطرو حتى 2 ايطرو كاع، المهم ما تستغناوش عليه. وبالاخص واحد المعلومه بغيت نعطيها لكم، ان شرب الماء مفيد للصحه، فشربوا الماء. كنشوفوا شي وحدين كيدوزوا كيديروا دياليز الله يشافيهم الله يعافيهم. فشرب الماء مفيد للصحه، وين ما كنتيش كتشرب الماء راه يقدروا توقع في امراض جد خطيرين. والله وقف معانا وقف معاكم والله يشافي جميع المرضى ان شاء الله. هاد القريعه كنت شريت القرنفل، مشيت للسوق وشريت هاد القرنفل عند واحد العطار وديرها في هاد القريعه. المهم وبالنسبه للقرنفل ملي تعودوا ديروا الوصفه فحيدوا منه هذاك الشوشل ديالو. هادي نوريها لكم، هادو محيده ليهم، هادي حيد لهم ديك الشوشه، خليهم بلا شوشه. هانتوما كتحيد هاد الشوشه، ها هي هذيك حيديوها ليهم باش تخليوه فحال هكا بحال هاد الشكل. بعد ما حيدت منه كتشدو كديروه في قرعه، كتزيدوا عليه قطيرات ديال الحامض، كتشربوا الكميه اللي بغيت. فالفيديو كنتمنى يلقاكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. وهذا الدواء الصراحه راه مفيد وكنتمنى يعجبكم. وما تنساوش بالبارطاج وبلي زابوني وبلي لايك. لا يجازيكم بالف خير. ولا يعجبوا الفيديو يبارطاجيه مع احبابه مع صحابه باش تعمل الفائده. والله يجعلها يا ربي شفاء عاجلا يا ربي. والله بعد علينا هاد الفيروس يا ربي. والله كما دزنا منه بخير وعلى خير الله يدوزو علينا بخير وعلى خير، والله يبعدوا علينا يا الله. وكنتمنى نلقاكم الفيديو بصحه جيده يا رب وبسلامه. وخليتكم كان حماق عليكم فسلام عليكم. والله الله يجازيكم بخير. بسلامه.